الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم إني أسألك بأن لك الحمد أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله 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 इंशाअल्लाह इस दम से मेरा अल्लाह सरकश शयातीन जिन्नात के टुकड़े टुकड़े कर देगा। जो जिन्नात जिस्म में हैं या घरों में हैं जो अज़ियत देते हैं, अल्लाह के फजल से मेरा अल्लाह इन सब के टुकड़े टुकड़े कर देगा, या इन सब के टुकड़े टुकड़े कर दे। الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله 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 الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا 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 الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله يقاتلون في سبيل الله يقاتلون في سبيل الله الذين آمنوا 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 يقاتلون في سبيل الله يقاتلون في سبيل الله
يقاتلون في سبيل الله يقاتلون في سبيل الله يقاتلون في سبيل الله يقاتلون في سبيل الله يقاتلون في سبيل الله يقاتلون في سبيل الله يقاتلون في سبيل الله يقاتلون في سبيل الله يقاتلون في سبيل الله يقاتلون في سبيل الله يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا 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 إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يسلبوا أن يقتلوا أو يسلبوا أن يقتلوا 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 سلبوا أن يقتلوا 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 سلبوا أن يقتلوا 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 سلبوا أن يقتلوا سلبوا أن يقتلوا أن يقتلوا أن يقتلوا سلبوا أن يقتلوا سلبوا أن يقتلوا أن يقتلوا أن يقتلوا أن يقتلوا أن يقتلوا سلبوا أن يقتلوا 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 سلبوا أن يقتلوا سلبوا أن يقتلوا سلبوا أن يقتلوا سلبوا أن يقتلوا أن يقتلوا أن يقتلوا أن يقتلوا أن يقتلوا سلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا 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 ولهم في الآخرة عذاب عظيم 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وعرضنا جهنم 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 يومئذ للكافرين عرضا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا وعرضنا جهنم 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 وعرضنا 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 جهنم يومئذ للكافرين عرضا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا وعرضنا جهنم وعرضنا جهنم وعرضنا جهنم وعرضنا جهنم وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا وعرضنا جهنم وعرضنا جهنم وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم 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 وبئس المهاد قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم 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 وبئس المهاد إلى جهنم وبئس المهاد
إلى جهنم وبئس المهاد. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء والزوج وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دهورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.